السلام عليكم البنات. اليوم جيت ندير معكم واحد الكوغ ديال الكيسان صباغه على الزجاج. غندير فيهم خميسه غادي يجيو ان شاء الله زوينين على بركه الله. كنحتاجو كيسان بحال هكا سامبل، ما يكون فيهم لا زواقه لا حتى شي حاجه، كيكونوا سامبل. كنمسحوهم بشويه ديال الخل، انا مسحتهم قبل. كنحتاجو رشمه على هذا الشكل. انا بغيت ندير فيهم خميسه، غادي نخليها لكم ان شاء الله في الفيديو، في الاخر الفيديو نخليها لكم. دابا غادي نسخ عليها بزاف ديال الخميسات. انا غنحتاج شي 12، غنحتاج 12 لانني غنخدم 12 الكاس. صافي ها هما هنا وجدت معايا 10. درت ليهم الخميسه ديالهم ودورت عليهم سكوتش باش ملي نصبغ من الفوق منهم ما يتهزش ليا داك الرشيمه. دابا غندوز غير بحال هكا، ندوز غير الفوق ديالها. بحال هكا نطراسي غير خميسه على هذا الشكل. طراسيت الخميسه هذه هي اللي غنخدموا عليها دابا، غنخدموا عليها رشمه من بعد. ودابا غنطراسيو الخميسه ونلصقوها في الكاس. صافي كنقطعوها هي الخميسه ديالي قطعتها، هذه كنخليوها حتى كنرشموا عليها. دابا كناخذ السكوتش ديالنا وكنلصقوا ديك الخميسه على الكاس. صافي كنشدو الخميسه ديالنا كنقادوها مزيان، كنحطوها في الوسط. كنحاولوا نحاول نقادوها، كنعبروا صبيه هكا ونخليهم من الفوق كما القياس اللي درت في الكيسان كاملين. صافي كنجيبو السكوتش ديالنا، تقدروا تخدموا بهذا السكوتش ديال الكاري، تقدروا تخدموا بسكوتش الكحله ديال البلاستيك، تقدروا تخدموا اللي متوفر عندكم. صافي كناخذوا السكوتش ديالنا كنحاولوا نجيبوه في الوسط ديال الكاس، كنقبطوا الخميسه مزيان باش ما تحركش لينا من بلاصتها بحال هكا. صافي كنحاولوا نرجعوا لبلاصتنا. صافي دابا تثبت الخميسه ديالي في الكاس. النوع الصباغه اللي كنخدم بها انا هي هاد النوع ديال الصباغه فيتراي. هادي النوع فيتراي البوردو رقم 26، وهادي فيتراي الخضر 34 الرقم ديالها، وهذه الزرق زريق نمرة 10، نفس المارك ديال الصباغه. وهنا عندي بونجا هي باش غادي نصبغ الكويسات ديالي، وهنا عندي ليغون باش ما تخرجوش يديكم وتجلخوا. هذا كديري الليغون، تخدمي بالليغون. بالحق اللي بغى يخدم بايدو ويستغنى على الليغون ماشي مشكل، يخدم وفي الاخر كتغسلي يدك بشويه ديال الدوليو. صافي شويه ديال الدوليو كتغسلي به يدك. صافي غناخذ دابا الصباغه ديالي، غنبدا بالبوردو. انا كنجيب واحد الصحن نكب فيه شويه الصباغه باش ما نجلخش. بهذا الشكل. صافي كنبقى نقبط الكاس ديالي وكنبقى ندير البونجه فيها الصباغه بحال هكا بهذا الشكل، وكنبقى
نتك بحال هكا. صافي كنعاود نقبض يدي نديرها لداخل ديال الكاس ونصبغ الاسفل ديال الكاس. غادي ندير ليهم دوبل كوش. بغيت الصباغه ديالي يطلع ليا فونسي. اللي بغى الصباغه تكون خفيفه يدير غير فاس واحد، دير غير كوش وحده ديال الصباغه. انا بغيت الصباغه ديالي تكون فونسي، تخرج ليا فونسي. غادي نخليهم تينشفوا وغنعاود ليهم كوش اخر هاد الشكل. هانتوما البنات واخا تجي الصباغه فوق سكوتش واخا تجي فوق الخميسه ما عندناش مشكل، ملي كتكرم كنحيدوها ملي نجيو نحيدوها من ايدنا نشدو من هنا ديما من بلاصه السكوتش بحال هاد الشكل. نخرجوا ايدنا ونحطوها فوق شي بلاطو بحال هكا. نحط الكويز ديالنا فوق شي بلاطو غنخليوه ينشف. دابا البنات غنجيبو الخضيضر، ناخذ شي بانسو ونحركوه مزيان. نجيب واحد البونجه واحده اخرى بحال هكا نبداو نخدمو بها. صافي ونفس العمليه. انا عاودت لهم دوزيام كوش، انا بغيتهم يجوني فونسي. اللي بغاهم يجيو خفاف يبقاو يخليهم خفاف، ماشي اشكال. دابا غنحيد هذاك السكوتش ديالي اللي درت في الاول والرشمه، وغادي نرشم الخلخال ديالي على الخميسه ديالي على الكاس. صافي غنحيدو دابا بكل سهوله داك السكوتش. انا خليت جوج كويسات باش نطبق معكم الرشمه. دابا غنحيد الكيسان ديالي داك السكوتش، نحيدو غير بشويه لينا بالعقل. هانتوما البنات كنهزو الرشمه ديالنا اللي كنا لصقنا بسكوتش بحال هكذا. هنا كناخذ واحد العود ديال الودنين بحال هكا كوردون، كنديرو في شويه ديال الدوريو، وغادي نمسح الرشمه، نمسح البلاصه ديال الرشمه. داكشي اللي كيبقى عندي ديال الصباغه كتدخل تحت الرشمه كنعاودو نمسحو بحال هكا. نعاودو نظفو البلاصه، كنخليو الكاس بلاصه الرشمه كنخليوها ترونسبار، كنخليوها نقيه باش ملي كنجيو نطبعو فوق منها الخميسه ما كتجيش الخميسه مجلخه لنا بالصباغه. صافي كنبقاو نمسحو بحال هكا، نمسحو ديك البليصه ديال اللي غنحطو فيها الرشمه. كنبقاو تابعين البلاصه ديال السكوتش كاع اللي كانت عندنا شي بلاصه خارج منها
خرجت لينا الصباغه ولا دخلت لينا تحت سكوتش ولا هذا كنعاودو نخدموها نمسحوها. غير شويه ديال الدوليو كتحيد كاع داكشي اللي عندنا ديال اللي تسرب ديال الصباغه تحت الرشمه على هذا الشكل. صافي كنتبع الكويس ديالي نفينيه مزيان. هكذا صافي كما كتلاحظوا تنقى عندي الكاس واحد شويه فيه شوف شيفونه ندوز هكا. صافي كنظف لك البلاصه ديال اللي كندير فيها سكوتش. ديما كنخدموها بشي شيفونه هكا اللي غادي نلوحوها. هاد الصباغه كتلصق في صافي على هاد الشكل. نظفنا دابا البلاصه ديال الرشمه. دابا غنقبط الرشمه ديالي اللي هي الخميسه هكذا. نصاوبوا الكاس الخضر هو الاول باش نخدمو جوج او ميم طون مع بعضياتهم. نحيدو له تا هو سكوتش غير بالعقل باش ما تهش ليكم الصباغه من الجناب تخسر لكم. ها هو نظفت الكاس ديالي صافي كنحطو نرد هاد الدوليو لبلاصتو. صافي كنقبط واحد الشيفون بحال هكا كنلويه مزيان باش كنثبت الرشمه ديالي. هكذا كنحط الرشمه هكذا كندير هاد الشيفون هكذا كندخلو في الكاس باش نثبت الرشمه ديالي باش ما نبدا نرشم ما تبداش تعوج معايا. فوالا بحال هكا نقاد الرشمه ديالي تكون لا عوجه لا والو نطلعها تنقادها مع داك الخوا. فوالا بحال هكا انا هنا حطيتها ونبقى نقاد فيها حتى تبان لي تقادت. فوالا بحال هكا هي تقادت ليا دابا الرشمه ديالي. هاد الشيفونه هادي كتزكي ليا الرشمه كنبقى نثبت نخدم وانا مرتاحه. صافي كنجيبو صاغن في الدوغي هو اللي كنخدمو به بحال هكذا في الدوغي وكنبدا نرشم. صافي كنبقى نرشم اما نبداها ندوز عليها في كلها عاد كنبدا نرشم الوسط اما كندير العكس نبدا نخدم الوسط بشويه عليا صافي ومن بعد كنبدا نرشم على خاطري بحال هكذا. هاد الصاغن راه كيخرج رقيق يعني واخا تبان لكم رشمه صغيره راه كتخرج مزيانه. صافي البنات راه ماشي صعيبه بزاف غير في الاول كتبان لك معقده ولكن غير فوا كتبداي خدامه كتطلق لك يدك مع الخدمه كتولي تجيك ممتعه.
صافي كنمشيو مع الرشمه ديالنا في صافي. الكاس ديالنا وجد. دابا غادي نديرو الفاشيون. دابا هنا كنقيسو كنلقاو كرم هكا. دابا غناخد الفاشيون غندوزو فاشيون بالدوغي هكا. ديما نحركوه مزيان هاد نخدمو به. نسحلو الراس ديالو ونبداو ندوزو الفاشيون في الخميسه ديالنا من الداخل بهذا الشكل. غنستفهم في القاعده غنخليوه ينشف. غنستفهم في الكرتونه غير باش يبان لكم الشكل ديالو كيفاش كيجيو.